ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ النهارده هنعلمكم الحيوانات الغابة والحيوانات الأليفة، وهنعرف ايه الفرق بين حيوانات الغابة والحيوانات الأليفة. اوكي. ده مين يا يويو؟ حصان. الحصان ده حيوان أليف ولا حيوان مفترس؟ لا، حيوان أليف. الحيوان الأليف ده بياكل ايه؟ بياكل عشب. عشب. برافو يا يويو، جميل. أنا حبك. وانا كمان. طيب معانا تاني حيوان. الحيوان ده ايه يا لومة؟ نمر. نمر. برافو. ده حيوان أليف ولا مفترس؟ مفترس. المفترسين دول بياكلوا ايه؟ بياكلوا لحم. بياكلوا لحمة الحيوانات الأليفة الجميلة دي. خليها على الجنب هنا. يبقى الحصان أليف والفهد ايه؟ والنمر ايه؟ مفترس. خلاص. طيب انت بقى يا ياسو، الحيوان ده اسمه ايه؟ أسد. أسد. الأسد ده أليف ولا مفترس؟ مفترس. يا ماما بص بقه. بالمفترس ده بياكل ايه؟ لحمة. برافو. يبقى هنحط مع الايه؟ مع النمر. برافو. نحط النمر كده كده اهو، والأسد كده. طيب تاني حيوان معانا ده اسمه ايه يا يويو؟ اسمه غزالة. غزالة. الغزالة دي حيوان أليف ولا حيوان مفترس؟ أليف. بياكل ايه؟ بياكل عشب. برافو يا يويو، ده حلو صح؟ انت جميل. طيب الحيوان اللي بعده. ده مين يا لومة؟ جمل. الجمل ده حيوان أليف ولا مفترس؟ أليف. بياكل ايه الجمل؟ عشب. برافو يا لومة. يجي دور بقى مين؟ ياسو. تمام. الحيوان ده مين يا ياسو؟ حيوان لما نخلص. حيوان الزبرة. الزبرة اللي هو ايه؟ الحمار الوحشي. الحمار الوحشي. طيب الحمار الوحشي ده أليف ولا مفترس؟ مفترس. برافو. بياكل ايه الحمار الوحشي؟ عشب. مفترس وبياكل عشب؟ لا، ده مش مفترس، ده لحمة. برافو. لا، الحمار العادي يا يويو هو اللي طيب وأليف، لكن المفترس ده الوحش ده مفترس وبياكل الحيوانات الأليفة دي. يبقى ده هنحطه مع الايه؟ مع الأسد والنمر. لا. طيب يلا دورك دلوقتي يا ايه يا يويو. ده مين؟ ده فهد. الفهد ده حيوان أليف ولا مفترس؟ مفترس. يا ماما بصي بقه. بياكل ايه الفهد ده؟ بياكل لحم. برافو يا يويو. نيجي بقى لدور مين؟ لومة. ده ايه يا لومة؟ زرافة. الزرافة دي حيوانة أليفة ولا مفترسة؟ أليفة. دي جميلة خالص. بتاكل ايه الزرافة يا لومة؟ بتاكل عشب. برافو عليكي. يبقى دي هتتحط مع الحيوانات الأليفة. طيب نيجي بقى ياسو اللي عليه الدور. ده اسمه ايه؟ باندا. حيوان الباندا ده بقى أليف ولا مفترس؟ أليف. برافو يا ياسو. طيب وبياكل ايه حيوان الباندا؟ العشب. عشب. برافو. يبقى ده هيتحط مع الحيوانات الأليفة، صح كده؟ صح كده. تمام. قلب نخلص. هنيجي دلوقتي لدور مين؟ لدور يويو. ايه ده يا يويو؟ ده تمساح. يا ماما ده تمساح أليف دوت. حيوان أليف ولا مفترس؟ مفترس. ايوه طبعا. ده بص بقه عامل ازاي يا ماما. بياكل ايه بقى؟ بياكل ايه ده؟ بياكل عشب. بياكل عشب؟ لا ما بياكلش عشب. لحمة. لا، بياكل لحمة. ايوه برافو. طيب نيجي بقى لدور مين؟ لومة. ده ايه يا لومة؟ الدب ده بقى حيوان مفترس ولا أليف؟ مفترس. برافو يا لومة. بياكل ايه الحيوان المفترس ده؟ لحم. بصي، في دب بيبقى طيب وبياكل لحمة وبياكل عشب، وفي دب بياكل لحمة، بس هما أكترهم بياكلوا لحمة يعني، صح كده؟ صح. يبقى هنحطهم مع الحيوانات الايه؟
المفترسة. المفترسة. طيب ايه ده؟ ايه ده يا ياسو؟ حصان. ايه ده، حصان تاني؟ طب هو الحصان ده حيوان أليف ولا مفترس؟ أليف. بياكل ايه الحصان؟ عشب. برافو يا ياسو. كده يا اصحابنا احنا وأنا معانا كمان. في اسد كمان. ايه ده؟ طب يا يويو ده ايه؟ أسد. الاسد ده زي ده اسد بابا ده ابو الاسد ده ولا ايه باباه؟ أبوه. ايوه باباه. طيب خلاص، ده بياكل ايه؟ أسد. عشب. لا بياكل لحمة. برافو برافو عليكم. طيب ده حيوان مفترس صح؟ اصلا معروف ان الاسد ايه اسمه ايه؟ ملك الغابة. برافو يا يويو، ملك الغابة. بس كده. بس كده احنا بقى كده معانا ايه حيوانات؟ حيوانات الغابة. الحصان والباندا والحصان والغزالة والجمل والزرافة والأسد والنمر والفهد والأسد. ايوه يعني دي حيوانات ايه أليفة، أليفة. ودي حيوانات ايه مفترسة. والتمساح بصوا بقى، الحيوانات الأليفة دي في منها بيعيش مع البني آدم عادي جدا في المزرعة، وفي اللي بيعيش في الغابات. أما المفترسة كلها بتعيش فين؟ في الغابة. ما ينفعش البني آدم يسكن معاها صح؟ صح. ليه؟ عشان إنها متوحشة. في حاجة بس في الحيوانات دي الأسد ما ينفعش حد يعيش معاه. طبعا. لأنه لو قرب من الأسد ممكن ياكله. صح كده. ايه بقى من الحيوانات اللي موجودة قدامكم دول كلهم بيعيشوا في المية؟ أنا. مين اللي هيجاوب؟ أنا. طب جاوب يا ياسو. ايه؟ ده. ايه ده اللي اسمه ايه؟ تمساح؟ تمساح. طيب مين من الحيوانات دي كلها بيعيش في المناطق الساقعة قوي؟ التلج. برافو يا لوما. ده اسمه ايه؟ باندا. باندا اللي هو الدب القطبي. ايوه صح. الدب القطبي. طيب احنا كده يا اصحابي وانا كمان لعبنا بالحيوانات الأليفة والحيوانات المفترسة، ونقول لأصحابنا ايه؟ باي باي. باي باي. وما تنسوش تشتركوا في القناة. ما تنسوش تشتركوا في القناة. باي باي. باي باي.